هذا ولدها ما يخاف من الله من اولادي، عود مدللتهم. زين. قلت له يمه شو تريد؟ وانا امك وربيتكم ولا تخلين الناس تضحك علي. محشومه. وانا قال لي بعد انت رحتي اجعلك ميته. ابنك؟ اي. يقول لك جعلتك ميته؟ اي. قلت له ليش يمه؟ شهرين انتم ما تعرفون اي شيء عنه. ما نعرف. هسه راح اعطيك الفيديو هم ترفقه، اشوفك شلون لقيناها. شلون لقيناها، ويعني بمساعدة اخويا واحد ويا هم يداوم بالمرور، دابين صينيتها زين، واحد يطلع وواحد يطب، اللي يطلع شو يسوي؟ يقفل الباب من برا، على ابو هذا البيت مقفول وهو يظل وشامل الصينية يمها، هي يعني نوكلها هيك، لا تقدر تاكل، لا تقدر تغسل، لا تقدر هاي، داب الصينية يمها وداهمنا البيت انا وخواتي واخوتي. طب وين اخذنا امي؟ يعني لقيناهم في مكان البيت؟ بالدور هم بالحرية. هم بالحرية. اي بالحرية. اخذنا علاجه منه. شنو؟ مأجري اي. وحدها بي. اي. واكو شخص اي حارس عليها نقدر. لا هو اي حارس عليها، هو ذاك اخويا هم مشاركة. مع الاسف، مع الاسف. اشوف بيك يوم يا يمه على الدر هذا حليب رضعته، رضعتك 19 صحاح، يوم الطلوق المولع ردك براس النعش لواح يا الولد يا ابني، ليش يا ابني سويت بي؟ يما سامحيهم؟ لا ما اسامحهم منا ليوم القيامة. هم اللي يسوون حل ويهدونا على درب الصالح ويخلصونا من هالشدة هاي كلها. تدري ما اطلع من البيت استحي من العالم، استحي. أنا مرة معروفة وصايمة ومصلية وأخاف من الله. الله يعطيك الصحة. ما مديت إيدي على أحد، بحالي وخيري وقاعدة، واللي يريد الطين يطلب الطين، ما أخلي شيء. ليش ايش يسوي بي؟ بدور عليك يا رب. ولدك شو تقول لي لهم؟ ما عاتبهم. ما تعاتبيهم؟ عندي بس حيدر يسمع كلامي. ايه والله البقايا لا. ما تعاتبيهم؟ لا ما تعاتبي. سوات هاي لو ما تقول لو يسوى العتب عاتبي بيتك. سامحيهم؟ لا ما اسامحهم منا اليوم القيامة، لان هاي الذلية مالتي ما انساها. افتر بالبيوت، اريد لي مي اشرب ماكو، اريد لي شيء اكل ماكو، لا حد يعطيني، لا حد يناشدني، لا بنيه لا وليد ماكو. دور بناتي هم تاهن علي، ما اشوفن ما اعرفن.